Deuxième exercice dans la comptabilité analytique. Alors, l'entreprise Perax fabrique deux produits A et B à partir d'une même matière première, M. Alors, هنا كنفهموا أن عندنا deux produits A et B كيتصنعوا من une seule matière اللي هي M. L'entreprise calcule ses coûts par la méthode des centres d'analyse et évalue les sorties par la méthode du coût unitaire moyen pondéré. Le service comptable de l'entreprise distingue deux centres. عندنا centre auxiliaire اللي فيه administration entretien aux centres principaux اللي فيهم transformation montage et distribution. هنا كنلاحظوا أنه ما عندناش le centre d'approvisionnement. Cela veut dire que le prix d'achat غيكون عندي هو le coût d'achat. يعني ما غاديش نحتاج أنني ندير le coût d'achat. Alors le stock au 01 03 2017 عندنا matière première 2000 kg, produit A 10 000 unités, produit B عندي نيون ما عندي فيه حتى produit. Les achats du mois عندي la matière première ديال M عندي 8000 kg, main d'œuvre pour la fabrication ديال هاد les produits عندي pour le produit A عندي غادي نحتاج ل 50000 ساعة. Pour le produit B غادي نحتاج ل 25000 ساعة. Alors la production et la consommation du mois. Alors je vais produire 50 000 unités A ou je vais produire 50 059 unités B. La consommation غادي نحتاج في A 6000 kg وغادي نحتاج في B 3000 kg. Alors les ventes شحال la société غادي تبيع. Alors le produit A غادي تبيع 59000 درهم avec un prix de 150 dirhams. B la totalité de la production B يعني غادي تبيع la totalité ديال la production B وغادي تباع بلو مونطون ديال 100 درهم par l'unité. Alors هنا عندنا tableau des charges indirectes. Voilà. عندنا les centres auxiliaires, administration, entretien, et les centres principaux fait la transformation, montage, distribution. Avant de commencer, on est dans l'obligation باش نلقاو le montant de l'administration ou le montant ديال l'entretien. Donc باش نلقاو هاد لي دو مونطون خاصنا نخدمو دو ايكواسيون. يعني خاصنا ندير 2 مليون في 0.1 ديال لونتروتيان زائد 0.1 ديال لونتروتيان و 400,000 درهم زائد 0.5 ديال l'administration. هنا قال لك établir le tableau de répartition des charges indirectes et calculer les résultats analytiques pour chacun des produits A et B. Alors on va commencer par le tableau. D'abord خصنا نلقاو les deux montants pour l'équation. Alors كناخدو 2 millions كنزيدو عليها 0.1 ديال l'administration multiplié par l'entretien. يعني 2 millions plus 0.1 هي 10% ديال l'entretien و l'entretien كنديرو 400,000 dirhams plus 0.5 ديال l'administration في l'administration. Donc كنديرو 2 millions زائد 0.1 كنعوضو l'entretien بليكواسيون ديالها ها هي كنعوضوها هنايا. كنهبطو 2 مليون كنضربو 0.1 في 400,000 درهم هي 40,000 درهم و 0.1 في 0.5 كتعطيني 0.005 ادمنستراسيون. الوغ عندي كنديرو لاديسيون ديال 2 مليون بلس 40,000 درهم هي 2 مليون 40,000 درهم بلس 0.05. ابخي كناخدو هاد 2 مليون 40,000 درهم كنديفيزيوها على واحد ناقص 0.05. هاد واحد ديما كنزيدوها يعني كانت عندي 0.02 0.03 كنزيد هذا واحد كنقصها من هذاك لو مونطون وكندير هاد لو مونطون الفوق يعني كنديفيزي هذا باغ واحد ناقص 0.05. الوغ لادمينستراسيون كيعطيني ان مونطون ديال 20 ديال باردون ديال 2 مليون 50,251,26. الوغ باش نلقى لونتروتيان كناخد نفس ليكواسيون كنهبطها هنايا وكنعوض ا بهاد لو مونطون. فوالا يعني عندي 400,000 درهم بلس 0.05 ا كنعوضها بهاد لو مونطون يعني كندير 0.5 premièrement multiplié par 2 millions par 2 millions
50 251,26. عاد باش كنزيد عليها 400 درهم كتعطيني ان مونطون ديال 512,56. فوالا كنجيو تنحطو المونطون ديال لادمينستراسيون ها هو كنحطوه هنايا وكنحطو لو مونطون ديال لونتروتيان هنايا. هنا هو قال لنا ان لونتروتيان كتساوي 10% ديال لادمينستراسيون، يعني غناخد هاد لو مونطون غنضربو في 10% وغادي نحطوه في لونتروتيان. اون ريفونش قال لنا ان لادمينستراسيون كتساوي 5% ديال لونتروتيان، يعني غادي ناخد هاد لو مونطون اللي لقيت غنضربو في 5% غيعطيني 162,612,56. ابخي غادي ندير لافيكتاسيون ديال هاد لو مونطون على لي بورسونتاج اللي عندي هنا باش نلقى ان توتال اللي كيتسمى توتال دو ريبارتيسيون سكوندير. فوالا الوغ هنا قال لك لا ناتور دونيتي دوفر. لا ناتور دونيتي دوفر هنا قال لك 1 كيلوغرام دو ماتيير كونسومي. الوغ خصني نقلب على لا كونسوماسيون ديالي هي 6000. جو في كونسومي لا ماتيير ام في ا و في بي، يعني غادي ناخد 6000 بلس 3000 هي 9000. فوالا 9000 درهم. هنا قال لك لو مونتاج يعني 1 اور دو مان دوفر، يعني شحال غادي نحتاج ديال مان دوفر. هنا هو عاطيني في المان دوفر 50000 درهم ديال ا و 25000 درهم ديال بي، يعني 75000 درهم. 75000 درهم. Distribution 1000 dirhams de chiffre d'affaires. 1000 dirhams de chiffre d'affaires. شوفوا لي فونت ديالنا، لي فونت اللي غادي يسوي على سوسيتي. الوغ غنمشيو لي فونت ديالنا. عندنا لي فونت ديال برودوي ا عندها 59000. غادي نديرو لها لا مولتيبليكاسيون 52000 غنديرو لها مولتيبليكاسيون بار 150 درهم 150 درهم. و بي قال لك لا توتاليتي دو لا برودكسيون دو برودوي بي، يعني هذاك الشيء اللي برودوينا هو اللي بعنا، يعني غناخدو هذا هذاك الشيء اللي غنديرو لا برودكسيون اللي غنبيعوه. هنا في لا ناتور قال لك 1000 درهم دو شيفر دافير، يعني غادي ناخدو 1000 درهم دو شيفر دافير. يعني كيفاش غنديرو ليها؟ غناخدو 59000 درهم غنضربوها في 150 درهم وغنقسموها على 1000 درهم، غنزيدو عليها 50000 درهم 50000 59 يونيتي غنضربوها في 100 درهم وغنقسموها على 1000. ابري غنجمعوا هاد لو مونطون بلس هاد لو مونطون غادي يعطينا 13855,9. Alors, pour bien éclairer ça, هاي كناخدو 59000 درهم كنضربوها في 150 لو بري يونيتير كنديفيزيوها بار 1000 وكنزيدو عليها لو برودوي بي 50059 multiplié par 100 divisé par 1000 كتعطينا 13855,9. Voilà. Après كناخدو le total de répartition secondaire كنديفيزيو على le nombre d'unités d'œuvre كيعطيني le coût d'unité d'œuvre. Alors la deuxième question هي la calcul ديال الريزلtat analytique. Alors باش نكالكوليو الريزلtat analytique كندوزو par le coût d'achat. هنا كيف قلنا قبيله طون كو ما عندناش لو سونتر ديال لابروفيزيونمون، يعني لو كو داشا، يعني لو بري داشا هو لو كو داشا، ما عندناش لابروفيزيونمون. فوالا هنا لو كو داشا دو لا ماتيير بروميير اون نا با دو فري دابروفيزيونمون، دونك لو كو داشا كيساوي لو بري داشا. الوغ لانفونتير ديال لا ماتيير ام كناخدو لو ستوك انيسيال، كناخدو ستوك انيسيال اللي هو 2000 درهم 350 درهم pour le kilogramme. وكناخدو لاشا ديال لو موا هي 8400.
8000 dirhams 8000 كيلوغرام باش ندخلوها في l'inventaire. Voilà 2000 dirhams 2000 kg et 8000 kg. كنديروا la multiplication كيخرج لنا un coût moyen, un prix unitaire. هاد prix unitaire هو باش غنديروا la sortie ديال la matière. كنحطوا هاد 392 هنا وكنشوفوا حنا شحال بغينا نخرجوا ديال la consommation شحال بغينا نكونسوميو في l'exercice في le mois pardon. هنا la consommation اللي غتكون عندي ديال A وديال le produit B هي 6000 plus 3000. Donc je vais consommer 6000 plus 3000 هي 9000 غنخرجوها بهاد لو بري يونيتير كنهزو هاد لو توتال اون جينيرال كامل كنحطوه في لوطر كوتي وكنقصو منه لي سورتي كيعطيني ان ستوك فينال ديال 1000 درهم 1000 كيلوغرام باردون. الوغ لو كو دو برودكسيون لو كو دو برودكسيون شنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج لا ماتيير كونسومي غادي نحتاج مان دوفر. الوغ شحال كونسومينا حنا شحال غادي نكونسومي في لو برودوي A. Alors je vais consommer 6000 kg. Voilà. عندي 6000 كيلوغرام غناخدو خرجوها بهاد نخدموها بهاد لو كو 392 وعندي المان دوفر ديال A شحال 50000 باردون عندي المان دوفر 50000 ساعة يعني 50000 ساعة multiplié par 10 وعندي لي مان دوفر شارج انديريكت دو مونتاج هما اللي تيكونوا في لو طابلو. فوالا مونتاج غتخرج بهاد لو كو ديال 37 et les charges indirectes ديال la transformation 326 باش تخدم لو برودوي كناخدو 6000 درهم يعني لا ماتيير كنديرو لها لا ملتيبليكاسيون باغ هاد لو كو ديال لا ترانسفورماسيون كيعطينا اونفان ان كو ديال برودكسيون ديال 133,16. لا ميم شوز بور لو برودوي بي كنمشيو كناخدو لو كو داشا 3000 غادي نحتاجو لو كو داشا 3000 ou bien la consommation 3000. Voilà. غادي ناخدو main d'œuvre 25000 درهم avec un coût de 12 dirhams. Voilà 3000 درنا ليها la multiplication 392 علاش حيت 9000 فيها 3000 وفيها 6000 يعني غادي يخرج ب 392 alors 25000 dirhams غنخرجوها ب 12 dirhams et les frais de montage ou bien les charges indirectes de montage غادي يخرجوا بهاد لو coût comme le produit A 37 et la consommation des charges indirectes غتخرج 326 ديال la transformation de la matière ها هي 326 غيعطيني un coût final de production ديال 76,5. Alors on va passer l'inventaire de produit A. Alors stock initial عندنا في les informations هو 10 000 dirhams avec un prix unitaire de 54,2. Les entrées ديال les produits A كناخدو le total ديال la production produit A. Voilà. Alors كناخدو stock initial كنزيدو عليه stock final كيعطيني 60 000. في les sorties حنا on veut vendre combien la société شحال باغا تبيع. Alors في le produit A la société باغا تبيع 59 000 dirhams خاصنا نعقلو عليها
وفي البرودوي بي باغا تبيع لا توتاليتي ديال لا برودكسيون، يعني داكشي اللي غدير ليه لا برودكسيون هو اللي غتبيعو، يعني نورمالمون هو 50,000 59. Vu que le stock de produit B ما عندوش stock initial، داكشي علاش قلنا 50,000 59. كون كان عنده stock initial غادي ناخدو هاد 50,000 59 وغنزيدو عليها لو stock initial ديال B. حنا عندنا B نيون. دونك عندنا 59,000 درهم، شحال غادي تخرج؟ ب 120. كنحطو 120 هنا، كنديرو لها ملتيبليكاسيون، كنهزو هاد لو توتال كنحطوه في لوطخ كوتي، كنديرو لو توتال موان لي سورتي كيعطينا stock final. Alors l'inventaire pour le produit, on va pas faire l'inventaire ديال le produit B حيت هو قال لنا هو في l'information les informations résultat analytique. donc غادي نديرو حتى l'inventaire ديال produit B. je crois pas l'inventaire ديال produit B ما غاديش يكون vu que ما عندنا stock initial، يعني هذاك الشيء اللي برودوينا غيكون هو غيكون هو لا سورتي ديال لو برودوي، يعني ما غاديش يكون عندنا نورمالمون لانفونتير ديال برودوي بي حيت لو ستوك انيسيال ما عندناش، يعني لي زونطري اللي غادي يدخلوا لو ستوك هما اللي غادي يخرجوا من لو ستوك، غادي يخرجوا من هنا، يعني سي با لا بين انا نديرو لانفونتير. ولكن الا بغيتي ديرو في الورقه تقدر ديرو، يعني سي با لا بين انك دير l'inventaire ديال le produit B. Alors le coût de revient ديال le coût ديال le produit A، كناخذوا le coût de production 59,000 dirhams. Voilà 59,000 dirhams. 120 prix unitaire، يعني بشحال خرجنا حنا البرودوي من ستوك 120. voilà le total. Les charges indirectes خاصنا نمشيو le tableau des charges indirectes. قال لنا 1000 de chiffre d'affaires، يعني خاصنا ناخذوا le produit A multiplié par le prix unitaire divisé par 1000 غتعطيني 8850 multiplié par 163. 163 هي اللي عندي في لو طابلو. فوالا 163 كتعطيني هاد لو توتال، كنجمعو التوتال كنديفيزيو بار 59,000 درهم، ما كنجمعوش الكونتيتي ديال البرودكسيون مع الديستريبيسيون، سي انتردي. كنشوفو هذاك الشيء اللي باغي انا نخرجو للسوق، يعني ديما كنحافظ على لا كونتيتي ديال لا فونت، يعني كندير لا ديفيزيون كتعطيني 144,45. سي باغاي بور لا برودكسيون، البرودكسيون فوندو هنا كناخدو داكشي اللي باغي ندير ليه لا فونت هنا، حيت هو قال لنا لي فونت هما la totalité de la production de produit B a été vendue، يعني غناخدو هاد لو مونطون باردون، غناخدو هاد لو مونطون غنديرو لا ملتيبليكاسيون بار لو بري unitaire، يعني بشحال غادي يخرج كتعطينا هاد لو توتال. هنا كناخدو لو شيفر دافير كيف قال لك 1000 درهم شيفر دافير، يعني كناخدو 50,059 multiplié par 100 divisé par 1000 كتعطيني هاد لو مونطون. كناخدو هاد لو كو من لو طابلو كنديرو لا ملتيبليكاسيون كتعطينا هاد لو توتال، كنديرو لا ديفيزيون كتعطيني 83 83,8 20,80. bon à titre d'information هو هاد 67 بري اونيتير جايه من لو كو دو برودكسيون، دونك ما عندناش لانفونتير في لو برودوي بي، يعني جايه من لو كو دو برودكسيون. فوالا titre d'information. alors on va passer le résultat analytique. résultat analytique il est très simple. كنمشيو البرودوي A، bien le produit A كناخدو 59,000 درهم، شحال بغينا نبيعوها ب 150 كيعطينا هاد لو مونطون، وكنعاودو نحطو نفس لا كونتيتي. هذا لو كو دو روفيان بشحال طلع ليا لو برودوي ديالي، يعني انا غادي نكون رابح ب 144.
كنديروا لا soustraction ديال هاد لي دو مونطون كنديروا لا ديفيزيون par la quantité اللي عندنا كتعطيني انني غادي نربح 5.55 درهم في chaque produit في chaque unité. C'est pareil pour le produit B كناخدو نفس الكونتيتي حنا لو بري دو فونت هنا بشحال طلع ليا لو برودوي في كود ريفيان كنديروا لا soustraction كتعطيني هاد لو مونطون كتعطيني هاد لو مونطون كنديروا لا ديفيزيون ou bien c'est pas la peine كنحطوا 50 000 59 هنا ربحت 16.2 يعني ربحت في البرودوي بي اكثر من لو برودوي ا